سلام عليكم سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام. فالعم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. سلام عليكم سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام. العم يزيد يرحب بكم، وألف تحية يهديها لكم. لا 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 جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم مقلوبنا فرحانا. فالعم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانا. العم يزيد يرحب بكم، وألف تحية يهديها لكم. لا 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 ما أحلى رؤياكم نورتوا يا حبابنا، إن شاء الله يهنا بالكم في ذي الليلة معانا. فالعم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا حبابنا، إن شاء الله يهنا بالكم في ذي الليلة معانا. العم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. شكرا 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 شكرا. والله عمو يزيد جد سعيد بهذه المقابلة الجميلة، وانتم راكم فرحانين. والله شرف كبير أن نكون في هذه المدينة المضيافة، هذه المدينة الجميلة اللي ضيفها ما يباتش برا. يا أخي ضيفها ما يباتش برا. مدينة الجود والكرم، هذه المدينة الجميلة. أحبائي، عمو يزيد في هذه الجولة، هذه الجولة واش الحاجة؟ الحاجة هذه، الحاجة نموت عليك والله، غير نموت عليك. ربي يطول عمرك، ربي يطول عمرك. نقول بنتي شعلي التلفزيون كي يعود اليزيد هنا لازم تشعلي لي التلفزيون. ربي يطول عمرك، ربي يخليك. أنا عندي سرطان، ادعي لي بالشفاء عليك ان شاء الله. الحاجة ربي يشافيك ان شاء الله. ديروا لي صوره مع الحاجة، voilà، يلا ديروا لي صوره مليحة. ربي يخليك لينا، ربي يطول عمرك الحاجة، يخليك طول حياتك زاهي، وربي ربي يطول عمرك. والله غير نحبك من قلبي، ربي يطول عمرك. هاي عايش وليدي، ربي يعيشك لينا، ربي يخليك ويطول عمرك. والله شرف، شرف عظيم عظيم عظيم، محبة الناس للإنسان. على بالكم يا أحبائي الأطفال، لازم الإنسان، على بالكم واش هي غاية الإنسان في الحياة؟ ما هي لا يربح دراهم بزاف ولا يكون عنده منصب عالي، لازم يعمل على حب الناس. والله يا أحبائي غير حب الناس ما عندوش ثمن. كي يحبوك الناس تنام مرتاح، كي يحبوك الناس ربي سبحانه يبعد عليك البلاء. والله العظيم هذه شهادة لله. إذن يا أحبائي حب الناس ما عندوش ثمن، ويعطيكم الصحة على هذا الحب. والحجة ربي يطول عمرك إن شاء الله. أحبائي كاين إنسان نحبوه كامل، ولكن قبل ما نغنوا الأغنية معايا كتكوتة سونيا. جيبوا لي سونيا، جيبوا لي سونيا، تعالي بنتي سونيا بالعقل، تعالي بنتي اروحي عند عمو يزيد. سونيا مكفوفة، سونيا مكفوفة. أني هنا، أني هنا أنا بنتي. واش راكي بنتي؟ لاباس. أو عجبك الحال هنا؟ إيه. جيتي عند عمو يزيد؟ جيت عند عمو يزيد. مرحبا بكم المعرض تاع عمو اليزيد. الله يبارك. تصفيق على سونيا. سونيا مكفوفة. سونيا تقعدي مع أمو يزيد. يلا قعدوها في ال balançoire première loge. يلا وحدة تقعد معاها باش روحي معاها بنتي، روحي بالكي عليها. عسينا سونيا، voilà قعدوها. يلا قعدي معاها، تهلينا في سونيا. سونيا مكفوفة وحنا ماذا بينا نديروا التفاتة لكاع ذوي الاحتياجات الخاصة. معانا كتكوت تاني هنا، جيبوا معاك، جيبوا خويا، جيب خوك، خلوه يفوت. تعال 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 وليدي، اروح. خوه وراه، تعال معاه، خوه وراه، تعال تعال تعال. رجعوا شوية، رجعوا شوية، اقعد معاه، اقعد معاه. واسمه؟ انس. انس. انس، واش راك انس؟ راك مليح؟ رحبوا بانس، الله يخليكم، رحبوا لنا بانس. او فرحان، او فرحان. واش راك وليدي؟ راك فرحان انس؟ راك فرحان اللي راك هنا؟ ها؟ او فرحان؟ الله يبارك، الله يبارك وليدي، الله يبارك. ابقوا معنا هنا، تبقى معنا هنا انس. هيا ابقى مع عمو يزيد. عمو يزيد دار لكم اغنية نقول فيها، تغنوها كامل معايا، من اجمل الاغاني اللي غنيتها. علاش؟ نقول فيها ساعدني ساعدني محتاج لك، انقذني واعني، كن جنبي وانا جنب لك. تغنوا معايا؟ يلا. ساعدني ساعدني محتاج لك، انقذني واعني، كن جنبي وانا جنب لك. يلا معايا. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني أرجوك سراء ضراء، في الله أخوك معناه الإخاء. ساعدني أرجوك سراء ضراء، في الله أخوك معناه الإخاء. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. إنني شيخ أتعبني حملي، ساعدني عليه أوصله لأهلي. إنني شيخ أتعبني حملي، ساعدني عليه أوصله لأهلي. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. إنني أعمى لا أرى طريقي، أوصلني أرجوك لأرجاء السوق. إنني أعمى لا أرى طريقي، أوصلني أرجوك لأرجاء السوق. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. إنني معاق بطيء سيري، كلي معينا كم تلقى من خيري. إنني معاق بطيء سيري، كلي معينا كم تلقى من خيري. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. شكرا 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 شكرا. الله يبارك الله يبارك. والله أحبائي الأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة محتاجين التفاتة، عناية ورعاية فقط. من فضلكم لازم تتعاملوا معهم بحنان، لأنهم حنان بزاف، والله حنان بزاف. كاين أغنية درت فيها تقدير لشخص معين، هذا الشخص هو اللي جاب لنا البراوات للدار. بصح كاين حاجة، الأطفال اللي ما يخدموش مليح في الدراسة يخافوا منه على خاطر يجيب ال bulletin. يا أخي les jeunes، يا أخي خافوا منه. على بالي شكون هو؟ واسمه؟ واسمه؟ ساعي البريد. ساعي البريد. عمو يزيد دار أغنية لساعي البريد. معليش، ساعي البريد اللي جبنا الأخبار الجميلة، اللي جبنا les félicitations، les encouragements تاع ولادنا، ما يجيبناش les bulletins هذوك اللي عيانين شوية. احنا ماذا بينا ولادنا كامل ينجحوا إن شاء الله. تقول فيها ساعي البريد ما تحمل. واش يقول لهم الساعي البريد؟ طبعا أخبار أجمل. يلا، ساعي البريد ما تحمل. ساعي البريد ما تحمل، عندي بريد مستعجل. ساعي البريد ما تحمل، عندي بريد مستعجل. ماذا يا ترى فيه يا ترى؟ أخبار طبعا أجمل. محفظتي على كتفي أحملها في كل مكان، فيها طرود ورسائل تحمل أخبار الخلان. محفظتي على كتفي أحملها في كل مكان، فيها طرود ورسائل تحمل أخبار الخلان. ساعي البريد ما تحمل، عندي بريد مستعجل. ساعي البريد ما تحمل، عندي بريد مستعجل. ماذا يا ترى فيه يا ترى؟ أخبار طبعا أجمل. فلباسي محلاه ألبسه في كل صباح، يعرفني كل الناس وتأتي معي الأفراح. فلباسي محلاه ألبسه في كل صباح، يعرفني كل الناس وتأتي معي الأفراح. ساعي البريد ما تحمل، عندي بريد مستعجل. ساعي البريد ما تحمل، عندي بريد مستعجل. ماذا يا ترى فيه يا ترى؟ أخبار طبعا أجمل. دراجتي توصلني لأي مكان أغدو، أركبها في كل صباح، أمطار حر برد. دراجتي توصلني لأي مكان أغدو، أركبها في كل صباح، أمطار حر برد. ساعي البريد ما تحمل، عندي بريد مستعجل. ساعي البريد ما تحمل، عندي بريد مستعجل. ماذا يا ترى فيه يا ترى؟ أخبار طبعا أجمل. ابتسامة على وجهي لا تغرب. شكرا شكرا. ابتسامة على وجهي، دائما على وجهي. سعي البريد أخلاق ترافق عملي دوما. إذا كان تقدير للسعي البريد. أطفال، شكون اللي يقدر يقول لي، نعطيكم سؤال شوية صعيب، سهل ولا صعيب؟ سهل، OK معليش. السؤال راح يكون فيه شطرين. الشطر الأول يقول، على بالنا كامل باللي عيد الطفولة هو أول جوان، ولكن وقتاش اليوم العالمي لحقوق الطفل؟ اليوم العالمي لحقوق الطفل هو اليوم اللي منظمة الأمم المتحدة مضات فيه على ميثاق حقوق الطفل. عرفتوها déjà؟ أو شاطرين نتوما، ولكن تعطولي اليوم، الشهر والسنة. voilà. معلش نبداو باليوم والشهر. ميدو شوف معاهم شكون اليوم العالمي لحقوق الطفل، شكون اللي يعرفها؟ شوف شباب هذا، واسمك؟ هيثم مشيش. واسمك؟ هيثم مشيش. هيثم، الله يبارك. وقتاش اليوم العالمي لحقوق الطفل هيثم؟ وقتاش؟ أول فيفري. لا لا ماشي أول فيفري وليدي. خسارة. لا لا. خسارة، معليش وليدي معليش. شوف الشاطر هذا، واسمك وليدي؟ آدم. آدم. 12 جوان. لا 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 لا، ماشي 12 جوان. 12 جوان هي مناسبة أخرى، اليوم العالمي لرق الأطفال، لعدم استعباد الأطفال. شكون اللي يعرف؟ راهي في المنصة ما عندهاش حق في الجواب، لازمها تنزل. اللي هنا كاع ما يقدروش يجاوبوا، معليش رفدها باش تجاوب. voilà. Non اللي يكونوا في المنصة.